من الشعر حكمة. يعني أن تنسى أنك بشر، أن تصبح مجرد رقم وتنسى اسمك وعائلتك، لست سوى اسم من رقمين أو ثلاثة لا فرق. أن ترى ما وراء الشمس بوضوح جدا، المكان الذي كانوا يهدّدوننا فيه دائما، ليس فقط تراه بل وتسكنه طويلا، وتعرف أن هناك أحياء يعيشون وأعدادهم كبيرة نعجز عن إدراكها. أن تصرخ صرخات يسمعها من يسكنون السماوات، تذعر لها الكائنات وتخفى عن البشر. أن تواجه وحوشا بشرية تغريهم صرخاتك في الاستزادة من عذابك، ويزيدهم تضرعك استهزاء وسخرية وضحكا. أن تستجدي دقائق الإغماء بعد جولة تحقيق لتطيل زيارتها، وتنتشلك من الألم ولو للحظات، ترجوها أن تجلس أكثر وأن تعاود الزيارة مجددا. أن تذوق الموت بكل أشكاله، أن تستطيبه لدرجة مناداته، أن ترى الموت على عظمه هو أرحم من الحياة. أن تشم رائحة عفن جراحك دون أن تملك القدرة على مسحه. أن ترى الزنزانة المكتظة بالمساجين أرحم ألف مرة من المنفردة التي تجلس فيها مواجهة مع ذكرياتك وأحبابك، ثم تتبدد أمامك كسراب تحاول مد يدك المنهكة للإمساك بها، وتفشل أن ترى وجه حبيبتك في أشد لحظات التعذيب. تشد على أزرك لتصبر وأنت تقول: أتعرفين رقم الموت لأتصل به؟ أن تبكي في أواخر الليل كل أصدقائك وأحبابك، وتتذكر كل تفاصيلهم الصغيرة. أن يتوسد فخذك صديق زنزانة وهو يلفظ آخر أنفاسه، يهمس لك ببعض الحروف التي تحاول جاهدا حفظها لتوصلها إلى أهله عند الإفراج عنك، أو ربما لتحملها لصديق آخر اقتربت عودته. أن يعود أحد رفاقك في آخر الليل من جولة تحقيق تكاد لا تعرفه من كثرة الدماء، تسحبه بما تبقى فيك من عزم وقوة، وأنت تضغط على أسنانك وتدعو عليهم، وكلما حاولت تحريكه علت أناته فتتراجع وتحاول مرة أخرى ببطء، ودموعك تفضح وجعك عليه. أن تمنعك من النوم صرخات من المشبوحين خارج زنزانتك، تتطاير دماؤهم من لفح السياط، فتتضرع للسماء: يا رب أنت ذا سمعهم. أن تحاول عقد صفقة مع الموت، تساومه تحاوره، وفي اللحظة التي تظن أنكما اتفقتما يولي وجهه وتبقى أنت في مواجهة العذاب. أن تشعر بروحك وهي تقارب السماء، تبتسم تظن أنها آخر لحظاتك، يغضب السجان من بسمتك يزيدك العذاب ضعفين، تضاعف الابتسامة، تقرأ الشهادتين وترفع السبابة، ثم تعود روحك لجسدك. أن تتيقن أن ثمة مساحة بين الحياة والموت، شيء لا يشبه هذا ولا ذاك، تعيش فيه كل المتناقضات في آن واحد، تضحك وتبكي، تبتسم وتعبس، تئن وتصرخ، تقاوم وتستسلم، تتفاءل وتتشائم، تحب الحياة وتعشق الموت. تحت التعذيب موت لا يفهمه إلا من ذاقه. من الشعر حكمة.